السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ معكم حسن يا فيديو جديد. بهذا الفيديو راح نشرح مهام الاسبوع الاخير اللي هو الثامن لل season 6. فبدون مقدمات خلينا نطب بالمهام. طبعا المهام كل سهلات، لا تبتئس، اكو شوية بهن صعبات او مزعجات لان بهن قتل بمكان، فهسه جايهن وحدة وحدة. عندنا اول مهمة، سوي ضرر بقيمة 500 بالراس. يعني شلون؟ يعني مثلا تنوك لك 5، تنوك، يعني ما لنا علاقة بال finish. إذا تلعب سولو بعد تقتل 5 ب headshot بال AWM مثلا، okay، أو أي ضرر بالراس. فأنت إذا aim ك يعني على الراس فأول تالي راح تكملها، وما محدد لك بأي mode، فأتوقع بالقناصة كل سهل أو بال arcade، يعني ب mode القناص تقدر تكملها بسهولة. المهمة اللي بعدها يقول لك حصل scope 8 ب5 مباريات بال classic mode. تحصل scope 8 لازم بالكلاسيك، يعني مو تدخل arcade أو mode الزومبي، فلازم هذه محدد لك اياها بالكلاسيك مو مثل الباقيات. مهمة اللي عقبتها اللي هي اقتل 20 عدو بال SCAR، ف I'm so sorry نسيتها. فتقتل 20 عدو بال SCAR بأي وضع عدا ال room والحرب، وراح تكمل هذه المهمة بسهولة، وآسف لأن نسيتها بالفيديو، وبس استمتعوا. المهمة اللي بعدها سافر بقيمة 30 كيلو أو 30,000 متر بأي مركبة. المهمة اللي بعدها اقتل 10 باستخدام ال SKS. هنا انا ما حدد لك باي mode، فتقدر تهجم باي mode وتكمل هذه المهمة. يعني مثلا تنزل arcade sniping وراح تحصل ال SKS لان هي sniping، فتقتل 10 بال SKS وراح تكمل هذه المهمة. المهمة اللي بعدها اقتل 12 عدو بلوز ليونس باستعمال ال AK. لوز ليونس منطقة بالصحراء، راح احط لكم صورتها، وتقتل بال AKM اللي هو نسميه عراقي احنا، تقتل بيه 12 واحد وراح تكمل هذه المهمة. وكانت هذه آخر مهمة لل Royal Pass المجاني. عندنا 4 مهام لل Royal Pass الذهبي أو ال Elite اللي مشترين ال Royal Pass. أول مهمة تقتل 5 باستخدام ال Kar، ما حدد لك أي mode، فتنزل عدا ال room وحرب ما ينحسبن، فتنزل sniping أو حتى طور الزومبي هم ينحسب بيه، بس صعب تلقى ناس. فتنزل إذا تريد تنزل mode القناصة تقدر تكمل ذي المهام بسهولة بال arcade و quick match إذا كان قتل، يعني مثلا بال SKS أو بال SCAR تقدر تكملها بال quick match بسهولة، يعني إذا مستعجل عليها، وإذا ما مستعجل بعد براحتك. المهمة اللي بعدها يقولك حصل أفضل 3 مرات بأي mode أو بأي طور، فأنت تنزل مثل ما قلت لك إذا تريد تكملها بسهولة انزل quick match بكل سهولة تحصل أفضل 3 وراح تكمل هذه المهمة. المهمة اللي بعدها يقول لك اقتل 3 أعداء باستخدام ال QBU بأي طور، فأنت تنزل مثل ما قلت لك تقدر تنزل sniping أو تنزل ب Sanhok Classic راح تحصل ال QBU. ال QBU هذا قدامكم السلاح، تقتل به 5 وراح تكمل هذه المهمة، العفو 3 وراح تكمل هذه المهمة، عليها 75 نقطة يا ولد، بس 3. المهمة الأخيرة لل Royal Pass الذهبي والمهام هذا الأسبوع اللي عليها 150 نقطة، حصل flare gun ب5 مباريات أو أي ب5 مباريات حصل flare gun، يعني إذا حصلت فليرين بمباراة واحدة ما راح يحسب لك، فلازم تحصل flare، مو شرط يكون بطلقة، بس يعني إذا واحد منكم لقاه ضرب الطلقة مالته أخذ ال drop أخذه أنت منه، فراح تنحسب لك واحدة بهذه 5 مباريات تحصل flare وراح تكمل هذه المهمة. وهيك نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو وشرحنا المهام، أتوقع بسيطات وما قدرت أجيب لقطات لأن عندي lag، فآسف إذا ما جبت لقطات لكم، ف I'm so sorry لأن ما عندي وقت وأريد تعرفون صايم وما أريد أتأخر. ف إذا استفدت من الفيديو وعجبك الفيديو حط لنا like ونشره لأصدقائك، وبس في أمان الله.